يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد وقد جاء في الحديث الشريف قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجر يا رسول الله قال سنة أبيكم بين قالوا وما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شارة حسنة قالوا فسوه يا رسول الله قال بكل شارة من السوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد وقد جاء حديث الشريف قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم يوم الأضحى حتى يصلي وقضى النبي صلى الله عليه وسلم من كان له ساعة ولا يضحي ولا يقربن مصلنا يا أيها المسلمون كبروا تكبير التشريق من الجمع الصلاة المفروضة من فجر يوم العرفة إلى عصر من يوم التشريق وقولوا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد الحمد لله حمدا كثيرا سبحه بكرة وأصيلا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم مخاطبا أن نزل عليك القرآن تنزيلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم خصوصا منهم على سير صاحب النبوة عامر المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق بن أبي بكر رضي الله تعالى عنه والفارق بين الباطل والصواب عامر المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وقدر المصطفى صاحب الإمكان جن وإنس المسخون الأطفال رضي الله تعالى عنه وعلى عالم المسلمين صلى الله عليه عامر المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى أزواج مترابط النبوة ولمداد رسول سيد النساء الجنة وجود رضي الله تعالى عنهن وعلى ولده سيد الشباب على الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى صلى الله عليه وسلم وعجبا إلا الناس الشيخ بن الحمداد وأشفاق وعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى توابين شرط المبشرات وتابعين ومن تبعهم أجمعين والمشرفين من إسلام يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم انصر على كل مسلمين اللهم انصر على فلسطين اللهم انصر اللهم حفظ قبلة المسلمين بيت المقدس اللهم انصر على مواليس اللهم حفظ على بلادنا اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم على لا إيمان لمن لا محبة له على لا إيمان لمن لا محبة له على لا إيمان لمن لا محبة له اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منه ظلما نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منه عباد الله رحمكم الله اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولا ذكر الله تعالى أعلى وأعظم وأكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين كان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما